وإلا بغيتو mini baguette كيجي زوين بزاف ديال رمضان، mini baguette بالكفته كيجي زوين، والعجينه خفيفة ورطبه كيجي زوين بزاف. عندنا واحد ال bol كنديرو فيه كاس ديال الماء، كاس الحليب، كاس ما عامرش ديال الزيت، كنخلطو داكشي، كنزيدو معلقه ديال السنيده، معلقه الخميره، كنخلطو داكشي مزيان، كنزيدو الطحين، نزيدو معلقه ديال الملحة، نحركو داكشي مزيان، نزيدو الطحين حتى كتجمع لنا العجينة، ندلكوها شوية ونديروها تخمر. كنديرو مقله كنديرو فيها البصله والزيت، الملحة، مطيشه، فلفله، خيزو محكوك، نزيدو الكفتة، نديرو العطريه، ملحة، البزار، سكينجبير، الخرقوم، نزيدو شوية ديال الزيتون، شوية ديال صوص الصوجه، شوية ديال الفرماج بونه، نخليوها تتحرك طيب. نزيدو نجيبو العجينة نقطعوها طريفات، نطلقوها شوية، نديرو الحشوه، نديروها بحال الباغيطات، ونقطعوها نديروها في الطبسيل ديال الفران.